الخير عليكم، مرحبا بكم في حصتكم ملح الدار. اليوم راح نقدم لكم زوج مقبلات، اون اونتري ا باز دو بوا شيش اللي هي حمص، اي اون اونتري اللي تقدر تكونسوما كوم ان بلا دو ريزيستونس، اللي تقدر تكونسوما كوم اون اونتري بيان سور ان كوكتيل دو بات، هو مزيج بين 3 انواع او 4 انواع تاع لي بات او العجائن. لونتري تاع المقبله الاولى هي حمص. الحمص كاين الشرقيين الموين اوريون اللي يقدموه مرحي يخلطوه بالطحينيه، وكاين اللي يقدموه حب هكذاك كومبلي. الحمص اللي يقدموه في بلدان الشرقيه اللي هو يطيب في الماء، يتشمخ، يطيب، يخليوه يطيب حتى وين يتبل مليح، يطيب مليح، يعقروه مليح، يرحيوه ويخلطوا له طحينيه بيان سور وحمض الليمون. كاين طريقه اخرى اللي يقدموها لي زيطاليان، يكونسوميو الحمص افيك دي زيبينا ولا لي بلاد. لي زيبينا دي زونيون، البصل، لي زيشالوت باردون، لي زيشالوت، لي بلاد اي لو بوا شيش. حنا اليوم راح نحكموا ما بين زوج اونتر دو روسيت ونخرجوا اون روسيت تاعنا بيان سور. الحمص اللي الناس ما تاكلوش بزاف، اللي هو مفيد للصحه، تري ريش اون بروتيين، اللي حنا في الجزائر ما نكونسوميوهش بزاف. هذه المرة نديرو طريقة جديدة اللي باش نكونسوميو بها الحمص. نقول لكم المكونات وفي ميزور اللي نوجدو. درنا نوا بور، شوية زبدة، نديرو شوية الويل دو تورنسول، نديرو شوية الويل دوليف بيمونتي بالثوم وزعيطرة والرند بارفيمي بيمونتي وفلفل حار شوية. عندنا الدرسه الخضراء، اللي حاب يدير درسه خضراء او يدير درسه حمراء، هي دو بريفيرونس الدرسه خضراء خير، اللي ما تكونش فيها بزاف الفلفل العكري. نديرو شويه ثوم، نحكمو بصله صغيره، نحلوها هاي بيه. نديروها بيان سور على نار هاديه. نبداو نزيدو حمص، نقدروا نقدموا السلطه هذه افيك دو فروماج فري او اللبنه، او كاريمون نقدموها افيك ان ياورت ريجيم اللي نقدروا نتبلوه بشويه مونت سيش، نعناع اليابس او خيار، او كاريمون نديروه او فينزار بالاعشاب الناعمه. نعاودوا نوليو المكونات تاعنا. درنا الزبده، زيت زيتون، الويل دو تورنسول، زيت زيتون اللي درنا لها الرند، زعيطره، الثوم والفلفل الحار، الويل دو تورنسول، درنا حمص، بصل وثوم مرحيه. نوليو لي كونديمون، التوابل، نديرو كميه تاع الملح، عندنا كمون، كميه شويه كبيره تاع الكمون، وعندنا فلفل الكحل. نخلوهم، نزيدو لهم النار، نخلوهم يتقلاو مليح. عندي هنايا خليط ما بين حشيش مقطفة والمعدنوس بيان سور، نزيدو نضيفوه. عندي بوارو، اللي يزيد يمد بنا مليحه البصل والثوم، يزيد يعاون فور رونفورسي لو غو.
كما راكم تشوفوا فيها 3 انواع، فيها البصل، فيها البوارو. الا عندنا لي زيشالوت نقدروا نديروا لي زيشالوت. لي زيشالوت هو البصل الصغير هذاك، او الا كان الوقت تاع البصل الخضر هذاك نقدروا نديروهم يعني. نخليوه غير بالعقل يطيب، ونزيدو نضيفوا له طماطم مجففه. عندنا خل بلزاميك، وعندنا مرق الدجاج اللي نضيفوه بعد ما تسخن مليح المقله تاعنا. كما كلمتكم في بدايه الحصه، المقابله الاولى اللي هي اون سالاد دو بوا شيش، والمقابله الثانيه هو كوكتيل دو بات. لو كوكتيل دو بات هو خليط من 3 انواع او 4 او 5 تاع لي بات. لي بات كيما يكون في علمكم باللي سي دي سكر لون. لي زاتليت لا بلوبار دي زاتليت يكونسوميو دي بات 3 à 4 heures avant les entraînements ديالهم او bien avant les compétitions ديالهم. حنا cette fois-ci درنا une entrée à base de pois chiches très riche en protéines bien sûr بالبصل والثوم والخضر واخضرين، ونزيدو نكملوا لي بات. الآن نمرقوا شوية، ونخليوه حتى وين يغلي ويمتص كاع الماء هذاك. نوليو لي بات تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنا كاين خليط تاع لي بات. عندنا لي بيني، لي تورساد، عندنا لي فارفيلي اللي جايين فروم دو بابيون، عندنا لي كوكي الصغار هادوك، عندنا 4 انواع تاع لي بات. لي بات اللي اشاك فوا نقولوا نقدموهم كاين دو كويسون. كاين لي بات اللي ناكلهم حنا في الجزائر حتى وين يطيبوا مليح، وكاين لا كويسون الدنتي. لا كويسون الدنتي سي دي كويسون سي دي بات كي كولو ميو، معناتها كي ترمي لي بات يلصقوا في الحيط. سي اون كويسون 3 مينوت ابخي ايبوليسيون، وحنا في عوايدنا نكونسوميوها بارتير دو 9 à 10 مينوت بيان سور. اولا هو تقدروا كي يكون عندكم ان كوكتيل دو بات، كي يكون عندكم دي بات à base d'épinards, à base de champignons, à base de pesto تخلوهم هكذاك، وإلا كانوا سامبل تكولوريوهم بشوية زعفران أو لو كوركومان بيان سور. الآن نحكم لي بات تاوعي. لي بات بيان سور بعد ما يطيبوا لازم نبردوهم غابيدمون ونديروا لهم الويل دوليف أو بيان الويل دو تورنسول. لو فيلم هذاك اللي الغطاء هذاك اللي نديروه تاع الكرا تاع الويل على لي بات هو اللي يحميهم باش ما يلصقوش اي باش ما يفسدوش بيان سور. وكاينه حاجه واحده اخرى، سي كو لي بات الا حطيناهم اوفري لازم نكوفريوهم باش ما يابسوربيوش لي زودور واحد اخرين. هنا درت لهم دي بات، نديروا شويه لي فين زيرب كيما راكم تشوفوا. عندي ان سيترون اللي نسكرفجو، زاز دو سيترون باش يعطينا اون توش دو فريشور على لو كوكتيل دو بات تاعنا بيان سور. عندنا الويل دوليف بارفيمي اي بيمونتي بيان سور. وعندنا هنا مقله نحطوها تسخن، نديرو فيها نوا دو بور، شويه تاع زبده، شويه تاع الويل بيمونتي، لي شامبينيون دو باري، شويه تاع الثوم، نولوا لي بات تاعنا نخلوهم نقليوهم مليح، نديروا لهم ملح
وفلفل الكحل. نحكموا لوليف دي نوايوتي، نزيدوا زعتره. لوليف دي نوايوتي خضراء، فيلي كورنيشون اي اوليف نوار اللي باش تعطينا اون بيل كولور. عندنا المايس اللي نضيفوه، وعندنا خليط تاع خضر. الخليط تاع خضر نقدروا نحكموا دي ليغوم، تقدروا باش تقطعوهم صغار. هما الخضر باش يتقطعوا صغار كاين بزاف يقول لك ما نقدروش نقطعوهم صغار. كاين دي ماشين سبيسيال بور دي بون فريت، ماشينات يتباعوا اللي يخدموا بهم دي بون فريت باش يديروا بهم فريت. هادوك هما اللي تستعملوهم باش تخرجوا لا ميغوبود ليغوم، لي ليغوم كوبي اون بوتي دي كيما تشوفوهم هكذاك. سي ان اباري صغير هكذاك ميلانجور اللي يديروا به الفريت. نتوما في عود تحطوا البطاطا تاع الفريت او تحطوا البطاطا تاع لا بوم دو تير تاعكم، تزيدوا لا كاروت، تزيدوا لو نافي، تزيدوا لا كورجيت، يجوكم كاع اون فيل لاميل، ومن بعد تقطعوهم اون برينواز يجيكم هكذا اون ميغوبود ليغوم. نضيفوها الخليط اللي حط مدنا ان غو مليح، نزيدوا له شويه نار، نزيدوا بصل، هالمرة البصل نقطعوه شوية صغير، نزيدوا شوية زعترة، نزيدوا شوية الماء باش الطماطم تاعنا المجففة تزيد تحل مليح، ونوليو نكملو نديرو الجزر اللي طيبناه ديجا في الماء، نخلطوه مليح، زيدوا شوية تاع الكرافس، ونزيدوا شوية خليط تاع معدنوس وقزبر أو حشيش مقطفة. الآن نوليو لي بات تاوعنا. عندنا لو فينيغ بالزاميك، عندنا du poulet fumé. Le poulet fumé. عندنا le poulet fumé وعندنا le pressé de volaille. نحكمو c'est très facile à préparer. نحكمو un poulet désossé أو نجيبوهم désossé عند n'importe quel جواج. نفرسيوه كي نحبو نفرسيوه avec du foie de volaille, avec les abattoirs بالfoie de volaille, ولا carrément avec des légumes. ولا تحكموا لا شير تاع لو بولي وتفرسيوه افيك دو بولي واحد اخر. واش نديروا له؟ نتبلوه مليح، الملح فلفل كحل وكمون، ونقطعوا له اعشاب ناعمه، نغلقوه افيك دو بابي فيلم، نطيبوه au فور ولا بالالومنيوم، نطيبوه au فور، نعاودو نخرجوه، نحطوه اون ابل سا ان بريسي دو فولاي، نحطوه على حاجه ثقيله وفيها ان باسوار. سي بور لو ديغورجي، نليبريو كاع لو جو اللي كاين تماك، باسكو سي لو جو اللي عفن. من بعد 4 سوايع 5 سوايع 6 سوايع كي يتبريسا مليح، لو جو هذاك اون ريكوبير لو جو هذاك نرميوه، نعاودو ندخلو لا فولاي تاعنا الفور باش تنشف مليح، ومن بعد اون بو لو ريزيرفي او فري. هذا سي بور لو بريسي دو فولاي، ولا نشريوه كاريمون دو بولي فومي، لا ديند فومي، ou bien de la viande fumée. وكاينه حاجه واحده اخرى، كاين une autre façon de préparer granit. On peut préparer une terrine carrément, c'est du poulet haché
mélangé avec les abats تاوعو le foie de volaille يترحاو كيف يتخلطوا بالبصل avec une mirepoix de légumes ونديروه dans des ramequins ou bien carrément des moules à cheesecake à cake pardon ويروحوا الفور يطيبوا على 160 180 درجه في بان ماغي من بعد يتقلب vous avez un pâté ou là une terrine de volaille carrément faite maison اللي نقولوا لها حنا باتي تجي باتي باسكو تجي مرحيه ولا تقدروا ديروها en forme de boudin حنا هنايا السلطه دو بوشيش تاعنا راهي بريسك واجده نطفيو عليها le mélange des légumes تاعنا un mirepoix de légumes avec des champignons bien sûr ونزيدوا له الزعتره ونضيفوا له des champignons noirs les champignons noirs هذوما درناهم شويه في الماء غلاو شويه نعاودو نخلوهم برك باش ياخدوا لو غو تاع لي ليغوم هذوما اي لاسيزونمون تاع لي ليغوم هذوما ونوليو لو بولي فيمي تاعنا لو بولي فيمي تاعنا نقدروا نقدموه اون جوليان كاريمون كوم نقدروا نقدموه كونكاسي وكاين ميم اون روسيت هكذايا اللي تستعملوا فيه لو بولي فيمي ويروح دي بات على كريم اللي عيطولو يسموه كاربونارا كاربونارا حنا نستعملوا لو كاربونارا باسكو لي زيطاليين يستعملوها افيك دو لا شاركوتري فيمي بيان سور حنا نستعملوا كاربونارا هو سي دي بات سي دي طاغلياتيل او بيان دي سباغيتي او بيان نيبورت كيل نوع واحد اخر تاع بات نقدروا نستعملوا هكذايا c'est du pâté, c'est de la viande fumée, poulet ou bien viande, bien sûr. Les طيب في la sauce à la crème ومن بعد نخلطوها مع les pâtes. Et au moment de servir, قبل ما نسربيوه نكسروا un jaune d'œuf, صفار البيض ونخلطوهم pour la texture وباش يعقد. ويسربيو هذا يسميوه كاربونارا، لا صوص كاربونارا. حنا نوليو الباتي تاعنا bien sûr, la terrine. نحطوهم هكذا غوسيامون قطعوهم اي نخلطوهم مع لي بات تاعنا ونزيدو لا ميروبو د ليغوم تاعنا نعطولها الوقت تبرد فيها مليح نعاودو نريكتيفيو لاسيزونمون كي تبرد نعاودو ندوقوها الا كانت مخصوصه التوابل نزيدو نتبلوها مليح ونخلطوها مع كي تبرد نخلطوها مع لي بات تاعنا ونقدموها هكذا كطبق رئيسي او اون اونتري فريمون ريش تري ريش en vitamines, en protéines ou très riche en légumes bien sûr. انا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو بعد دقائق لو طون اللي نحضروا الاطباق تاعنا. بعد ما وجدوا المقبلات تاعنا اون دريسي السلطه دو بواشيش اللي قلت لكم تقدروا تقدموها بلا روميل تقدروا تقدموها بلي زونديف تقدروا تقدموها افيك دو لا ليتو كاريمون تقدروا نقدموها بالفرomage فري اللي هو اللبنه او اي فرomage واحد اخر يكون فري. كاينه حاجه المهمه كاني نقدر نقولها لكم on peut rajouter des oignons une petite ratatouille des oignons confits كيما هكذا du poivron ولا كاريمون فلفل اللي نشويوه نديروه في الويل دوليف ونقدموه معاها. الطبق الثاني اللي قدمناه او مقبله نقدروا نقدموها كمقبله او كطبق رئيسي اللي هي تري ريش اون فيتامين فيها لي فيكول لي سي دي سكر لون سي دي بات ثلاث انواع تاع لي بات اللي عندنا اي اون ميروبوا د ليغوم اللي فيها خضر متنوعه وزدنا دي شامبينيون انواع اللي هما تري ريش اون فيتامين.
كاينه حاجه نقدر نقولها لكم، لي بات هو on doit conserver les pâtes filmées bien sûr. ما ننساوش le film, la couche تاع l'huile d'olive qui va former un film sur les pâtes باش ما يكحالوش و ils vont pas ما تحكمهمش la moisissure. و les pâtes réfrigérées en principe يكونوا toujours filmés باش ما ياخذوش روائح واحده اخرى اللي تكون في الريفريجيراتور. ما بقى لي غير نقول لكم شهيه طيبه، وان شاء الله نعطيكم موعد ان شاء الله في الحصه القادمه بيان سور. وما نساوش تحيه كبيره للناس اللي راهم في الخارج راهم يتبعوا فينا، نقول لهم قعدوا معنا، نعطيكم موعد غدا باذن الله. السلام عليكم.